وش داك تجي قاعدة مع الحباب، شوفوا نعرفوا الاسباب ما بين موسوس وغير عجب، واللي صابر معانا ينال، واي واي ينال. وش داك تجي واي واي، وش داك تجي واي واي. تعرف اللي مقلق واللي مدوخ ما عرفش يفرق، واللي جابك دارها بيك نسولو في ودنو عليك، غاضني اللي صاير فيك. وش داك تجي واي واي، وش داك تجي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، صحة فطوركم وصحة شريبتكم. معانا اليوم الممثل المسرحي صالح اللي جانا من القليعة وجاب لنا معاه الضحية ديالو رئيس بلدية قليعة. قال له أرواح نعرضك على فطور ونقابلك مع واحد يخدم في ال ministère. فهمنا صالح بمراحل اللعبة، لبسنا له سماعة أذن وقلنا له واش نقولوا لك دير، ما تضحكش وما تخليش يفيق وما لازمش يروح. صالح قلنا له باللي وجعك راسك وعطالك serveur حبه كاشي، يا درا هذيك الحبة كاشي وشنو. اليوم عندنا un jeune، هذا صالح يلعب بالمسرح ما شاء الله، جاب معاه maire، جاب معاه maire هكذا، وقال له باللي يا وديني نتهلا فيك ونشوف لك واحد من ال ministère. واش من ال ministère؟ ما على بالناش من ال ministère. شو الله كفاية عقل ما شاء الله. باين هذا ماشي من الميار اللي يجيروا غير الشجر، هذا باين خدام، باين. مليح. صالح خويا نبداو، عندك 4 مراحل، كل مرحلة فيها مبلغ معين. نبداو ب 100,000، راك عجبني راك هايل. صالح بدل مع ال maire بلاصة ويا نبداو. صالح عندنا 4 مراحل، كل مرحلة فيها مبلغ معين. نبداو ب 100,000. OK، عندك 3 كلمات، كل كلمة كونها لي في جملة. ال maire، الوالي، والشعب. 30 ثانية. دوكا ال maire هذا سيد الرئيس تاعنا، الله يبارك، عنده des contacts مع الوالي وعنده des contacts مع الشعب تاعو. نعم هكذا، حنا هما الشعب تاعو. انا ماذا بيا يعاوننا شايف، انا جبتو لهنايا باش يعاونني. شو راه المشكل؟ هكذا ما كان حتى مشكل، نعاونوكم ان شاء الله اللي نقدروا عليها نعاونوكم ان شاء الله. واش تشرب واش تاكل؟ ما كانش غير جبنا غير jus برك. خويا نسقسيك، هذاك cachet تاع الراس اللي عطيته لي مع ال serveur، مع ال serveur. هذا cachet تاع الراس اللي عطيته لي ولا اش عطيتني؟ اي cachet تاع الراس oui. لا ما نعرف، كان دروك كان لاباس به كي جاي. كان لاباس به، قال لك شرب ال cachet. مش عارف، شربت واحد ال cachet جاي صفر ابيض، ما على باليش كيفاش داير كاع عطاهولي. كيفاش شرب ال cachet انت صفر ابيض؟ كيفاش تشرب؟ ايش قلت له عطيني حبه cachet تاع الراس، عطيني حبه cachet. فهمتش normalement restaurant هذا normal عادي. صالح قل له شوف برك عيني، شوف عينيا، شوف عيني ولا حمر. شو عينيا، ماهوش normal هذا، محمورة محمورة. صالح حتى برك حط راسك على الطابله، حط راسك على الطابله، راسك على الطابله. ايوا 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 صح. دوكا صاحبي اشرب، بدا تشرب في الماء، قول له نشفت نشفت ريقي نشف، بدا تشرب في الماء، شرب sans pitié. عاود له اشرب ال jus، معليش اشرب اي عفسه قدامه، زيد قدامه، زيد قدامه، زيد قدامه. اقعد صالح، صح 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 صاحبي، اقعد صالح، اقعد. دوكا شحال عنده؟ قول لي شحال رابح. عندك 500,000 صح، ربحت ال maire 500,000. قول ال maire يريح. قال راسو كان يسترى له حبه cachet serveur. كله رجليا مثقال، رجليا مثقال. رجلي رجلي. صباطك نحاه. حطهم فوق الطابله، حطهم في زوج فوق الطابله وبدا تخبش في رجليك. صالح حطهم فوق الطابله، حطهم فوق الطابله، حطهم فوق الطابله، فوق الطابله. اشرب ال jus صالح، اشرب ال jus قدامك وخبش. اشرب اشرب هاك دفق. اي والله اشرب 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 دفق دفق دفق. هاك كاع cachet اللي مديتها له انت صالح عندك السبيطار. ريح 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 صالح، قول له ريح. ندبروا لي صالح، ريح ريح ما تزغطش كاع. ندبروا لي صالح، حط رجلك فوق الطابله. صالح فوق الطابله. قلبي قلبي، دير له هكا، حط رجلك فوق الطابله، حط رجلك فوق، قول له قلبي قلبي، وحل عينيك وحل عينيك. انتيك fort كاع، انتيك fort، انتيك fort انتيك انتيك لاباس fort. ايوا حطهم فوق الطابله، قول له قلبي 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 هاك قلبي. بدات تخبش، بدات تخبش، بدات تخبش. بعد بعد بعد. بوعلام بوعلام وراك. ريح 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 يعني bien. صالح calmez calmez les jeux صالح، خلاص calmez calmez les jeux. قول لهم ما كاين والو، c'est bon. ما كاين والو. قول لهم يريحوا كامل. ني bien ني bien ني bien خو، ني bien. ما تجيش نقول لك الصح، هذا هو الاول صاحبي. بدا تخبش، بدا تخبش، دوك لحمك كاع تخبش كاع لحمك. كون عرفت انا بلي هكا وروح تقول له انت ما تحس والو. كان لاباس. ها؟ كان لاباس. راك تهضر معايا. مانيش عارف. خلاص خلينا صاحبي. صالح دوك رفد فرشيطه ضربها في القاعة وقول له هيا خليوني خليوني مليح. ايوا صح. شوف شوف انا شوف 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 حموره. ها؟ normal. محموره؟ ما لا لا ملاح. ريحت شوف يحرقوا بوعلام. يا خويا لا لا خلاص ما تقولوش ودنيا دوك تفكر. ما تقولوش ما تقولوش. صالح لسانك لسانك وريه لساني لسانك، قول له شفت شوف لساني. normal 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 normal. مش كاع هذا ال cachet اللي شربته، قولوا مش حاس به كاع لساني. واش راك تضحك انت؟ قول له ولا شو تضحك؟ clown صاحبي. كان نحس به. نوض ليه نوض ليه نوض ليه نوض ليه نحس به، تتحس به. نوض ليه صالح، ضرب فرشيطه في القاعة ونوض ليه. هذا صاحبي صالح مبروك عليك المليون. نحس به. المرحلة الثالثة مبروك عليك المليون. دوك نلعبوا على المرحلة الرابعة، 2 ملايين. ريح بوعلام ريح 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 ريح. المهم السيد راح قال لي يقول لهم السيد ما تعرفوش. ما نعرفوش بالك يعرفوه. ال cachet نعطي له ال cachet. قال لي صاحبي انا عارفه، قال لي وجه راسه. صاحبي يعرفه يعطيك cachet انت. على باليش. عطاك ال cachet بالباطل ولا عطاك لك وحدها؟ وحدها. قال لي cachet تاع الراس. يعطيك حبه cachet تاع الراس. ريح ممكن دورها دورها على السربه، دورها على ما على باليش السيد قال لي. قول له تا يعطيو cachet تعطيني نشربو. كيف يعطوك cachet normal تعطيه لي انت صاحبي؟ تاعي انا قال لي يعطيه له وجه راسه. normal normal بانت لك ولا كيف؟ هذا واش كاين. صاحبي يدك صاحبي تتبيع ال cachet ولا كيف؟ وانا لا la faute تاعي انا. ورا ال directeur تاعك ورا. قال لي صاحبي عيط لي في التليفون وجا راسو هاك عطيني له حبه cachet. هذا واش كاين. كيف tranquille. انا ما عندي والو. كيف؟ انا ما عندي والو معاك انايا خلاص. صالح مبروك عليكم 2 ملايين، هاك ربحت المير 2 ملايين. اخزر فيا ما تهضرش معاك بيدي، نهضر معاك كيما هذا يا ودي. هذا صاحبو هذا صاحبو هذا اخزر فيا. يعطيك الصحة صلاح. هي صالح هذه كاع ما كاش منها يا صالح، والله ما كان منها يا صالح، غير ربي يتفاتن مع الراجل. السلام عليكم. واش راح نقول لك يا صالح، والله ما عندي ما نهضر معك يا صالح. الخدمة تاعي وكملت عليا انت يا خويا صالح. والله العظيم يا خويا. خويا والله غير خطك ما تبيعش الكاشي والله. والله العظيم ما خدم يا خويا، éviter المشاكل يا خويا، باك ما كنتش بعيد وكلش، كنت قادر انا نخدعك بدماغ ولا ça dépend دير عليا. والله غير كارثة، مزية واحد ما.